مالته والنظافة. والله العظيم يعني طبيت عليهم فجاة مرتبين المطعم، دائما مرتب المطعم ماله وعماله نظاف، وهنا عنده مي وعنده شنينه وعنده بيبسي وعنده انواع العصاير. وهذا شيفنا الشيف علاء الغالي ربي يحفظه، طبعا هو طباخ مال المطعم، والشيف ابو رحمه همينه هو المعلم. هنا أنا قلت له ايش تتغدى؟ قال لي ابو حمزة بكيفك، راح اغديك على مزاجك. قلت له والله بكيفك. قال لي تعال اوكلك تشريب احمر، تشريبنا الا على العالم. طبعا هنا أنا شرب لي اياه ورتب لي الماعون مالتي وخلالي مو لحماية لحمايتين. طبعا ابو حمزة واهم شيء انه بصره والدهن. قلت اعطيني بوسه. وهنا بسم الله الرحمن الرحيم، والله العظيم تشريب ماله ما يتفوت، تشريب ابو رحمه. وهنا جتنا المقبلات ما شاء الله فليفله، عنده عمال دره مال الله، الله يحفظهم ويرزقهم ان شاء الله من باب الكريم. وهنا شوفوا ترتيبات حمودي، شوفوا هذا طبعا الماعون التمن.